ايه؟ مش قادر اقول بص عندي حاجه اللي هو لو هيعقدني مش هيعمل كده. لا مش 5 صفحات. كنت كده عملت محاوله كده ان انا ايه العب في الكتاب شويه، بس المشكله ان الورق بيبهوأ، هتلاقي عدد الصفحات بيزيد. معرفش هو نفسيا بيبقى للطالب اريح ولا لا عادي عادي مش مشكله. يعني دي مثلا برونكيال ازمه بس هيومن، يعني هيومن شوف عامله ازاي. الورقه مريحه كبني ادمين، يعني لو حد عايز يبقى ياخدها ايه يعني مش مشكله، بس انتوا ذاكرتوها خلاص بقى. خلاص لا صح، انا عجبني انا شخصيا. طيب الكف الله احسن التكرار جعله نشوف نار. الكف يلا احنا كده بنضيع وقت بيدعونا وقت على فكره، بيدعونا كتير جدا. لا اصدق يا راجل، لا اصدق 16 يا الهي. يبقى كام معقولة الصراحة امبارح جاب كده ما توترنيش كيف توترني. تريتمنت اوف كف، علاج الكحه دي اسمها واحد من الويكست بوينت. يعني ده انا بتفق بعنف ان لو ما اتلقطتش النهارده او ما سمعتهاش في يوم من الايام والله ما هي الذاكره صحتك بتبقى بالدنيا اكتر من مليون مره. تقول لي هو انا هذاكر كف ولا ذاكر دايوريتك ولا هايبرتنشن؟ لان حته القصيره الماكله دي فيها ولا 10 12 اسم دواء، فبعض الطلبه بتعملها ايه؟ بس احنا معاهم هنعلم على الاسماء المهمه اللي بتيجي في الامتحان. الكحه طول عمرها يا لها اسباب يا لوكال في الريسبيراتوري يا ابر يا لور. انا اللي يفرق معايا ان في بعض الادويه بتعمل كحه. حد يعرف دواء بيعمل كحه؟ ايس انهبيتور عشان بيتجمع مين في برادي كاينين. لو سمحت لو انت عايز تعالج الكحه قدامك اوبشن من اتنين، لو انت تبقى راجل محترم في نفسك ان انت تعالج الكوز. يعني واحد بيكح عشان عنده برونكيال ازمه، يبقى المنطق تعالج مين؟ الازمه. عنده تي بي تعالج مين؟ التي بي. تمام؟ او دايما علاج الكحه بيكون ميكتشر، بندي اكتر من دواء، ما بيكونش دواء واحد. دكتور طول عمر الكحه يا كحه دراي بيسموها يوزلس كف شويه اريتيشن، يا برودكتيف بتجيب سبيوتم. ماشي يا دكتور. لو عايز تعالج الكحه اسمها انتي تصف مهدئ للسعال. عايز عندك بلغم وعايز تطلعه اسمها اكسبكتوران وتدوبه اسمها ميوكوليتيك بيدوب، اكسبكتوران بيطلع. علميا مفيش حاجه اسمها انتي تصف واكسبكتوران في دواء واحد، لكن من عجائب القرن وعجائب القرن عندنا تلاقي لك ايه؟ دواء مهدئ للسعال وطرد البلغم وبيعالج تسوس الاسنان ومفيش مشاكل عنده خالص. بس الاثنين في نفس واحد يبقى الاثنين في نفس واحد حاجه ده الازمه موجوده بره دي؟ لا ما لسه جايبها دلوقتي ودي فايل خلاص تبقى النص تنفيذها خلاص نفس البرزنتيشن بس اوضح. يلا عالجوا معايا الكحه. يفرق معايا في الكحه كل مطلوب منك معلومات قليله بقلمك الكريم هتعلم عليها خلصت الكحه. تبدا تفتي وتفتكس هتروح في مأساة. انا عايز اعالج الكحه. لو انت فاهم الكحه من الفسيولوجي هي عباره عن ديفنسيف او بروتكتيف ميكانيزم يبقى انت مريحني. هي عباره عن ان انت عندك على لونج ريسبيراتوري بيبدا من الفارنكس لارنكس تراكيه برونكاي، في هناك كل دول في عندك ريسبتورز. لو حصل لها ستيميوليشن تقوم بعت امبلس عبر الفيجاس للكف سنتر يرد عليك يستيميوليت الانتركوستال والدايفرام تقعد تكح. لو انت عايز توقف الكحه تقول له والله يا دكتور عندي حاجه من اتنين، يهدي النيرف اندنج ما تحسش باريتيشن، يهدي مين من فوق؟ ريسبيراتوري سنتر. يبقى لما اجي اقول لك انا عايز انتي تصف مهدئ للسعال قدامك اتنين اوبشن، يا بريفرال يا سنترال. بريفرال فكر معايا اول حاجه اسمها ديمالسن. كلمه ديمالسن دي يعني مهدئات او ملطفات او مبطنات. هندي حاجات هتبطن الريسبيراتوري تراكت.
هتغطي وتغلف النيرف اندنج. دي فكره حضراتكم الليكوريش اللي هو العرقسوس. فكرته كلها ان هو بيبقى اللوزنج اللي هي حبوب الاستحلاب، الستريبسلز والحاجات دي، او سيرب او باستلز. يبقى انا اللي يهمني كلمه ورد غطاء ليكوريش ده عباره عن ديمالسن بريفرال انتيتاسيف. تعلم على الثلاث كلمات دول. رقم 2 الستيم انهاليشن، ده عامه الجماهير عارفه اللي انا بتكلم فيه ده. يقول لك لما يكون عنده كحه وعايز تهديه شويه ولا حاجه، هات له حله ميه وحط له فيها نص لتر ولا حاجه، واغلي هذه الميه يطلع منها البخار، ويا ريت لو تحط عليها حاجه اسمها صبغه الجاو او تنكتشر بنزوين كومبوزيت، يحط نص معلقه او معلقه شاي، ويطلع هذا الستيم انهاليشن، ويبدا العين يبقى في كلوز سبيس، يا ريت لو يكون في مكان مقفول، ويبدا يشم هذا البخار، يبدا يستمي يطلع ميوكس نظيف يسوز يلطف هذه الايه الاير واي، فبالتالي الريسبتورز ما يحصلهاش ايه irritation، ما يحصلهاش ايه irritation وجهه نظر. نعم يعني بس برونكو الازمه لا زال برضه محتاج اكتر منك بكتير برونكو ايه دايليتور. تنكتشر بنزوين كومبوزيت، اكيد الكلام كله التفاصيل مش مطلوب منك، تعرف بس ان هو كان ايه ستيم انهاليشن تنكتشر بنزوين كو، ده تبع البريفرال انتيتاسيف. لوكال انستيزيا بقى، ده انت راجل بقى يعني راجل بتجيب من الاخر نيرف اريتيتد نيرف اندنج، اعمل له لوكال انستيزيا، ده اسمه بنزوناتيت. بنزوناتيت اكتب عليه ام سي كيو هام. ليه؟ اصل شغال بطريقتين، عارف ايه؟ يشتغل هنا ويشتغل هنا. هنا على ايه؟ على الكاف سنتر. على الكاف ايه؟ سنتر، بيسموه ديوال ميكانيزم، سنترال وايه؟ وبريفرال، سنترال وبريفرال. بنزوناتيت لو سمحت، ومع كده سبحان الله بيشتغل باثنين ميكانيزم بس خيبان في نفسه. يعني عرفنا. طب ما اللي عرفنا بيه ليه؟ ارزاق. هو طلع عنده اثنين ميكانيزم، كان اسمه ايه؟ اسمه ايه؟ نسيت اسمه. بنزوناتيد. بنزوناتيد بكام طريقه؟ باي ميكانيزم، باي تو ميكانيزم. تمام؟ سنترال وبريفرال. الجوافينيزين، جوافينيزين بس تعرف بس مكانه هنا وخلاص، كتر خيرك وانتهينا. يبقى لو واحد يقول لي يا دكتور يعني انت عايز ايه في البريفرال انتيتاسيف؟ 4 معلومات، حد يعرف يقولهم معايا؟ ديمالسنت زي الليكوريش. رقم 2 الستيم انهاليشن اللي هي التنكتشر بنزوين كومبوزيت. رقم 3 لوكال انستيزيا بنزوناتيت، ابو شغال بايه؟ بطريقتين. واخيرا مين؟ الجوافينيزين. سنترال انتيتاسيف، سنترال مين؟ انتيتاسيف. هنلعب على الكاف سنتر اللي في المضله. لو انت راجل بتحب تقرا كتب تاريخ فور فن، روح معايا، روح قول لي ان في الهيروين والمورفين والميثادون. يبقى لو انت اتمسكت في اي لجنه اي حاجه قول له انا عندي كحه وخلاص، يبقى انت راجل دكتور وفاهم انت بتتعاطى هيروين ليه، صح ولا لا؟ ما فيش مشكله خلاص، عندك كحه كتير قوي يعني خلاص. لكن صدقني صدقني دول اسمهم ناركوتيك. ناركوتيك يعني بيسطلوا، بيخلوك ستيت لايك هيبنوزس، مش مجمع مش مركز خلاص. لكن المحترم فيهم اسمه كودايين. اسمع كودايين، بس ربنا يسامحهم المدمنين في مصر ما خلوش حاجه للمش مدمنين. الكودايين ده دواء محترم اخو المورفين، بس للاسف اول ما بيتعرف ان في دواء بس ليه شويه سي ان اس افكت على طول، ده في دواء كحه بيعمل دماغ عليك وعليه، ده اسمه كوديلار كودافيني الكلام ده كله. ده اللي تلاقي الواحد من دول بياخد الدواء بالازازه مش بالمعلقه، لكن بيضرب دواء كحه. لما تنزلوا تشتغلوا في السوق هيجي لك واحد يقول لك الله يا دكتور انا، وعلى فكره بيكونوا فاهمين في الفارماكولوجي بطريقه انت لا تتخيلها. يقول لك ده كودافين والكوديلار ده بيفيل كودايين، دي ماده كويسه جدا جدا ومش عارف ايه، ويقول لك ده بيعمل سن نس كذا وحاجات من دي. فخلي بالك الكودايين ده اللي يهمني، مش عايز دول مش فارقه معايا. الكودين ده ايه؟ ناركوتيك. مين بقى اللي انت هتستعملهم في عيادتك؟ ده اللي يهمني. ده اللي يهمني. ديكسترو ميدورفان. ديكسترو ميدورفان. ديكسترو ميدورفان ده اشهر واحد موجود في عيادات الكحه لعلاج الكرونيك نان برودكتيف كاف، واشهر دواء بيبعت الطالب في الامتحان ناركوتين لانه ناركوتيك. الطالب يقطع صباعه في اللجنه ولانه يختاره بايده، يقول له ويتش اوف ذا فولوينج از نون ناركوتيك، ويكون جايبها مين؟
ناركوتين يقطع ايده لانه يختاره. لان الناركوتين ماله؟ مش ناركوتيك. تمام؟ في بقى حاجات مش جايه من الاوبيات خالص. الحاجات دي كلها اولاد جايين من الاوبيوم. الحاجات دي كلها افيونات. كلها ايه؟ افيونات. في ده اسمه البنزوناتيد، حد فاكره؟ اسمع عنه حاجه؟ سنترال وير بريفرال او اوكسيلادين. الاوكسيلادين ده اللي هيتقال في الروشتات اخر السنه. اوكسيلادين. يبقى بينه وبينك لو انا هجيب في الكف اسئله فير اجيب سؤال في اللي فاتوا كلهم، واجيب اقول لك مين في الماتش سنترال انتي تصف نون ناركوتيك. دور على الديكستروميزورفان. لو عايز اشتغل في اللجنه اجيب الناركوتين او اجيب لو امتحان محترم وادويه في السوق، الاثنين اللي في السوق فعلا الاوكسيلادين والديكستروميزورفان. لو انا هعبث بيك في اللجنه هجيب الناركوتين. لو انا عايز اشوف بس انت فتحت الموضوع اصلا من اساسه اجيب مين؟ بنزوناتيد. خلاص؟ بتيجي نعالج الكحه اللي ببلغم. هو البلغم عباره عن ايه؟ السبيوتم عباره عن ايه؟ عباره عن شيدد ابيثيليوم معاه بكتيريا، صح كده ولا لا؟ انفكشن، ومعاه الميوكس بتاعك. ميوكس مش نظيف. عايز اعمل له اكسكريشن وميوكوليتيك. الفكره كلها من الاخر ان انا هعمل ايه؟ ازاي هطرده؟ ان انا هعمل حاجه لطيفه جدا، ان انا هبدا اخلي الجلاند بتاعتك تطلع ميوكس نظيف وميه. الميه تدوبه والميوكس يبدا يهدد ايه؟ الميوكوزا. تعالى كده نشوف هم مين. انا بحاول اقلل الفيسكوست بتاعت السكريشنز عشان تبقى سهله ان هي ايه؟ تطلع بره. سيداتيف واكسبكتورنت الاثنين اسمين اقدم من بعض، والاثنين مالهمش علاقه بالاكشن اللي تيجي في دماغ حد. اصل بالك لما اقول لك سيداتيف اكسبكتورنت والنبي ايه اللي يجي في دماغك؟ ان هي بتعمل ايه؟ سيديشن. والستيمولانت يعني بتعمل ستيميوليشن. الاثنين غلط. سيداتيف يعني بيسيدت الميوكوزا او الوول، اما ستيمولانت بتستيموليت الهيلينج. يعني لو وقفت على دماغك ما تعرفش ايه اللي ورا الديفينيشن بتاع كل واحد، فاهمني ولا لا؟ انا لو انت قاريها قبل كده يبقى سيداتيف بتسيدت الانفلامد ايه؟ برونكيال ميوكوزا، اما الستيمولانت بتستيموليت الهيلينج بتاع مين؟ الانفلامد ميوكوزا. معايا؟ انس السيداتيف دول ANS الكلاين نوزيان سلاين. الكلاين افهمني بس، فكره السيداتيف دول وظيفتهم ايه يا اولاد؟ هيعملوا حاجتين. سيداتيف الميوكس اللي هيطلعوه ميوكس ابيض نظيف، هيسوز هيلطف جدا ويبقى عامل زي طبقه منعمه جدا لمين؟ للميوكوزا، ويطلعوا الميه تعمل ايه؟ تدوب البلغم. وصلت معايا؟ يبقى سوز الانفلامد ميوكوزا باي انكريزنج سكريشن اوف بروتكتيف ايه؟ ميوكس. رقم 2 هيليكوفاي ويديزولف مين؟ السبيوتم. مين مواد الكلاين نعرفها؟ صوديوم بوتاسيوم ABC اسيتيت بنزويت ستريت. اسيتيت بنزويت ستريت. فكرتهم ايه يا اولاد؟ فكره بسيطه جدا. العين بياخدهم اورالي يشربهم يتحولوا في الليفر الى كربونيت. يقول لي الله ده انت كده زودت الالكل في الجسم صح؟ فجسمك يبدا يستفز، اللنج تستفز، فتبدا تحاول تطلعه صح؟ الحركه دي بقى بتزود البرونكيال سكريشن اللي انت عايزه. قصه طويله شويه فاهمني؟ حلو الكلام. برضه كل التفاصيل دي مش موضوع سؤال بالنسبه لك، بس انت فهمت الليله كانت ماشيه ازاي. فهمت فكره الالكالاين اكسبكتورنت اتعملت ايه؟ هم صوديوم بوتاسيوم اسيتيت بنزويت ستريت يتحولوا جسمك لمين؟ بكربونيت، تبدا اللنج تطلعهم يزيد البرونكيال ايه؟ سكريشن. طب نوزيانت اكتب عليها هام جدا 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 جدا. نوزيانت يعني ايه؟ نوزيانت يعني نوزيانت. بص يا جماعه الدواء ده مهم جدا، بس هيعدي عليها في الGIT وبيجي في امتحان جديد في الفاينل اكيد. في الترم الاول بما اننا هنجيب السنه دي كميه اسئله كتير ممكن يجي تنكتشر ايبيكاكوانا.
تنكتشر ايبيكاكوانا. فكره غريبه يا اخوانا، اللي هي ايه؟ تنكتشر ايبيكاكوانا هي ايه يا اخوانا؟ ليه بقى حضرتك؟ هتخلي انا هيبقى عايز يرجع عشان تعالج الكحه. هو مش هيرجع، هو نزيه بس. انا بستعملها، اكتب لي بس بعد اذنك سب ايميتيك دوز. هي مش هنتفلسف على بعض، مش عشان تعالج لي الكحه تخليني اقعد ارجع. اسمه ايه؟ سب ايميتيك دوز. ده اسمه ايه؟ تنكتشر ايبيكاكوانا. ده بيعمل ايه؟ نوزيا اكسبكتورنت. نوزيا انت ايه؟ بالظبط ايبيكاكوانا. يعني حتى كده تحس كده هو ايه؟ فعلا عنده حق. شفت لما لقى حصل في ايه؟ وشه كده غريب قوي، ايبيكاكوانا، وكان عنده نوزيا خالص. طيب بيعمل ايه؟ اصل بينه وبينك حد كده يبص لواحد عنده نوزيا، لو انت هترجع هتلاقي نفسك عندك عرق كتير، مناخيرك سايبه، بيكون عندك اوتوماتيك جسمك بيكون مزود كل السكريشنز، فمن ضمنهم اللي انت عايزها مين؟ برونكيال سكريشن اللي بتطلع الميوكس اللي بيلطف الدنيا والميه اللي بتدوب. فهمت الفكره؟ يبقى تنكتشر اسمه ايه؟ ايبيكاكوانا يا اخوانا، اللي بيعمل ايه؟ النوزيا. لو انت عرفت تقراها في اللجنه يبقى انت هتعرف تجاوبها. اسمها ايه يا اخوانا؟ خلاص. صلاين اكسبكتورانت. لو انا في ايدي اللي احط الامتحان اتوقع في سؤال في الصلاين اكسبكتورانت. الصلاين اكسبكتورانت ما كانش ينبغي ان هي تتحط تبع السيداتيف لانها مهيجه. مش هشتغل بالميكانيزم بتاعتي اطلاقا. يا جماعه الخير دي فيها يود، واي واحد فينا عنده معلومات بدائيه، اليود ده ماده مهيجه، ماده اريتنت. يبقى بناء عليه لو سمحت، بما انه ماده اريتنت بيعمل ايه؟ هيحصل له ينضاف للجي اي تي ويحصل له اكسكريشن في الجي اي تي وفي البرونكيال والسليفري جلاند. يريتيت الجلاند، يريتيت الايه؟ الجلاند. رقم 2 يزود الفلويد والكلام ده كله. ايه مشاكله؟ اكتب لها ام سي كيو. اول حاجه بيزود الالرجي، بيعمل الرجي، بيعمل ظاهره غريبه جدا اسمها ايوديزم. ايه الايوديزم ده؟ ان لما بينزل في كل السكريشن تبان على العيان على هيئه ايه؟ هو اريتنت، يبدا يبقى عندك لاكريميشن، نيزل ديسشارج، سياليدينايتس. يعني الكلمه دي سياليدينايتس، الانفلاميشن اوف ساليفري جلاند. مظبوط. بيعمل ميتاليك سنسيشن. الاعراض دي كلها لو اجتمعت في بني ادم بيسموها ايوديزم. ايوديزم يعني ايه؟ ان احنا بنجيب اسم الدواء ونحط لما جنبيه كلمه اي اس ام. خلاص؟ طيب بيتر فلافر طعمه مش حلو وده بيخلي ما بيحبوش. برضو انا ما قلتلكش السؤال فين لحد دلوقتي. الدواء الابيض ده اللي هو عشان مكتوب عليه اللي هو الدواء الابيض الباشا الله عليك، ده بقيت عامل زي العيانين اللي لك الحبايه الصفراء. لا اللي هو الدواء الابيض كده كلنا كرهناه واحنا اطفال، معروف. الطعم وحش ده اللي هو والله دخلت غالبا هو اللي كان اسمه وحش عشان مخليني عايز ارجع كنت الموضوع. اوكي حاضر. يبقى هو ممكن يبقى زيتروماكس اللي كان بيبقى بتاع المشروب. تنكتشر ايبك يا اخوانا خلاص ممكن. ماشي. طيب يلا. المهم صدقني السؤال هنا ممنوع في مين؟ مهيج للبرونكاي، لا يجوز استعماله في واحد عنده اكيوت برونكايتس، ده ممكن يزود له الكحه. ما يستعملش في الاكيوت ايه؟ برونكايتس، لان اليود بيعمل ايه؟ اريتيشن. لكن اللي مهمه جدا هي ناس فاهمه باثولوجي، ما ينفعش في التي بي. الاريتيشن اللي بيعمله ده ممكن يكسر لك الايه؟ الفايبراتيشن اللي محوط مين؟ التي بي، فيعملوا ري اكتيفيشن. الاثنين دول بيجوا في الامتحان كتير جدا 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 جدا. ان اليود مش في الاكيوت ولا في التي بي. صعب قوي ان انا اعرف لو حد عنده لو عنده انكتيفيتي مش هيبان عليه. ممتاز. الممنوع في الالرجي. طب والبريجنسي هيبان؟ يبقى ممكن يافكت الفيتال ايه؟ ثايرويد. يافكت مين؟ الفيتال ثايرويد. يبقى لو انت بتذاكر هذه القصه عينك على الكونترا انديكيشن بتاعه الصلاين اكسبكتورنت بتاعه اليود. ممنوع في الاكيوت، ممنوع في التي بي. ممنوع في الاكيوت، ممنوع مين؟
في التي بي اليو. ستيمولانت اكسبكتورانت بيقول لك بتستيموليت الهيلينج، الله اعلم الميكانيزم بتاعتها ازاي، لها انتسبتيك افكت او وات ايفر اي مكان. لو سمحت الاكزامبل بتاعنا ده اللي يهمني، ده اسمه تربين هيدريت، اسمه ايه؟ تربين هيدريت، وده اسمه جواكول. بس انت بس تعرف دول فين، دول فين التربين هيدريت والايه والجواكول، دول اسمهم ستيمولانت اكسبكتورانت. ستيمولانت ايه؟ طبعا التربين هيدريت ده كان فيه كحول وكلام من ده، يعني طبعا عادي بس انت تعمل مشاكل. ميوكوليتيك افكت الميوكوليتيك، يعني ايه كلمه ميوكوليتيك؟ مذيب البلغم، صح ولا لا؟ انا من الاخر عايز افك اعمل بريك داون لمين؟ للميوكس، بالتالي اخليه سهل انه يحصل له ايه؟ يخرج بسهوله. انا عندي اسمائهم ايه؟ البرومهكسين والاسيتايل سيستين، دول المهمين جدا جدا واللي هدرسهم اللي بيجوا في الامتحان. اما الدورنازي الفا ده انت تبقى عمده لو عارف هو الدواء ده جاي منين اصلا. ده احنا تعبنا اول لما جبناه، عارف رحنا فين؟ رحنا للتشاينيز هامستر واخدنا منها الاوفري وطلعنا الدواء ده. مشوار عشان نطلع مين في الاخر؟ دورنازي الفا. ناس ضيعت عمرها عشان تطلع مين؟ الدورنازي الفا. تمام. ايه اللي خلى بني ادم يفتح هامستر وياخد الاوفري يدور فيه على دواء؟ يعني علشان يقرف حضرتك ويكتبه في كتابك. الالهام جاله ازاي يعني؟ يعني سبحان الله سبحان الله. يا ابني عشان تعرف الناس بتتعب في العلم، عشان تبقى انت قاعد وفي الاخر تقول لي مش هذاكر الدورنازي الفا. يعني راجل تعب وده ايه؟ ده عامل حضرتك بالريكمر ده ان ايه؟ راجل صارف. فاهم الفكره؟ راجل صرف على مين؟ على الدورنازي الفا، بيعالج السيستيك فايبروز، والنبي علم عليها. ممكن وانا بحط الامتحان يصعب عليا الراجل ده، اقول لك ده راجل تعب. مين اللي بيعالج السيستيك فايبروز يا استاذ؟ الدورنازي الفا اللي كان جاي منين؟ حامسر مين؟ الايجيبشن؟ تشاينيز الاردوستين. الاردوستين ده في الاكيد برونكايتس. يا رب لو جالك الاردوستين في الامتحان حاجه كده يعني تحس كده انت مزاجك وحش. اردوستين ايه بس؟ يقول لك اردوستين اردوستين يقول لك ميوكوليتيك في الاكيوت برونكايتس، وتدور على الاجابه تلاقي انت مطلوب منك تعرف الاردوستين. صعبه شويه. البرومهكسين والامبروكسول ده اللي بيجوا في الامتحان فعلا. البرومهكسين ده ميوكوليتيك، اسف ده بيعمل ايه؟ بيعمل دي بوليمرايزيشن. علم على الكلمه دي لو سمحت. بيعمل دي بوليمرايزيشن للميوكوبوليساكرايد اللي موجوده في السبيوتم. هي تيجي في الامتحان كده يقول لك مين بيشتغل عن طريق دي بوليمرايزيشن. اسوأ سؤال يجي في الكاف كله السؤال اللي بيطلع الطالب بيذاكر الكاف كلها ولا لا. which of the following regarding cough therapy is false. خد عندك بقى، خد عندك الدورنازي الفا كان بيوزد ان سيستيك فايبروزس، صح. البرومهكسين اكت باي ديبولاريزيشن، صح. مش عارف مين ستيمولانت ولا، فاهم الفكره؟ هي دي الجمله الاسوء على الاطلاق اللي هتيجي في الامتحان. تكون بقى مذاكر القصه كلها كامله، بس احنا هندود دول ان شاء الله طول ما انت عارف الدورنازي الفا جاي منين. خلاص. الاستايسيستين ده اكتب لي عليه ريتن. اصل هو ريتن مش علشان الكف، عارف ليه؟ اصل الباشا ده اكتب عليه كده بخط كبير، ده الانتيدوت بتاع الباراستامول توكسيستي. الانتيدوت بتاع مين؟ الباراستامول توكسيستي. تقول لي يعني ايه يا دكتور؟ الباراستامول يا اولاد بيحصل له ميتابوليزم في الليفر، يتحول لماده اسمها ناب كيو ان اسيتايل بنزوكوينون، مش مهم. الماده دي تقول يا دكتور معلش انا اسف، الماده دي على فكره معلوماتكم هيباتوتوكسيك ونفروتوكسيك قاتله. هتعلم ان من اشهر اسباب الهيباتيك ترانسبلانتيشن في اليو اس اي هو الباراسيمول توكسيستي. بس اقول لك على حاجه، تقول يا دكتور انت اللي قدامك من اشهر ضاربي البنادول في العالم. اقول لك عشان ربنا يخلي لكم الليفر بتاعكم بيقوم مطلع اس اتش جروب تمسك في النبكي وتقوم منزلها في اليورين بسلام وامان. قوم انت فاجئت الليفر بكميه كبيره من مين؟ من الباراسيمول. طب كميه كبيره من مين؟ من ناب كيو. مين ما عادش هيبقى موجود؟ مش هتحصل، صح ولا لا؟ فالاسيتايل سيستين ده جود
سورس فور ايه؟ اس اتش. فهمت ولا لا؟ فيجي السؤال في الامتحان يقول لك جيف ريزون. الاسايسيسين بيعالج الاكيوت باراسيتامول توكسيستي. انا معلش انا نطيت على اليوز مره واحده بس عشان دي تهمني قوي، اللي هو بيبروتكت الليفر من الدمج، لانه بيعمل ايه؟ بينورماليز الهيباتيك جلوتاثيون. دي اجابه السؤال. دي اجابه السؤال. اللي بيبايند مع الرياكتيف هيباتوكسيك ميتابولايت. لو تحب تكتب ناب كيو كده بحروف كابيتال يبقى كتر خيرك. اللي هو الميتابولايت. ليه انتي اوكسيدنت. هو الوقت عدى بدقيقه بالظبط، مفيش مشكله خالص. انتي اوكسيدنت. عندك الاساس السيستم بيشتغل ازاي؟ الميكانيزم بتاعته بيكسر الدايسلفايد بوند اللي كانت مسؤوله ان الميوكس يمسك في بعضه. والنبي ساعات بيشتغلك في الامتحان يقول لك مين اللي بيعمل ديبرومايزيشن ومين اللي بيكسر الدايسلفايد بوند. مين اللي يكسر الدايسلفايد بوند؟ الان اسايسيستين. مين اللي هيعمل ديبرومايزيشن؟ البرومهكسين والامبروكسول. خلاص؟ دي الدايناميك. هو فيما يستعمل. انت امتى بتستعمل ميوجلوتيك يا ولاد؟ لما تبقى عايز تستعمل في علاج الكحه والكلام ده، او لما تيجي تعمل لواحد اختبار برونكيال ازمه او ايروي وكلام من ده. يا ريت ما يكونش فيه السكريشنز معطله الايه؟ الدنيا، صح ولا لا؟ وكمان يستعمل كاستامينوفين ايه؟ انتيدوت. الاسايسين لو جه في الامتحان هيكون هدف الاعظم اللي هو كان ايه؟ صح ولا لا؟ 41 خلاص كتير. لا كويس. لا بس على فكره انا النهارده كنت قايل ايه من الاول؟ في اول يوم. صح؟ في اول يوم. صح؟ تعمل بروفر المكين صح؟ لا يعني صح كده مظبوط. بكره ان شاء الله. استنى بس اللي حد كده اللي ناوي يجي بكره كده بس عشان نتفق اتفاق صريح وواضح. بكره اوتونوميك. وبكره اهم حاجه في الطلعه كلها في الحصه كلها هي اول نص ساعه. اول نص ساعه ظبطت الدنيا، ظبطت ما ظبطتش انا اسف هتبقى الحصه مش حلوه، هتبقى قاعد الدنيا مش حلوه. اقترحوا انتوا الميعاد بمواعيدي انا مش مواعيدكم انتوا. 7 بمواعيدي انا مش مواعيدكم انتوا. طب اقول لك على حاجه، قولوا بمواعيدكم انتوا وبعد كده انا ميعاد انا. 7 عشان هم هيجوا 7 وربع بالظبط كده. 7 وربع بتاعتكم دي الفاشله دي. هي 7 انا باجي 7 ونص كتير قوي، هنتاخر. طب تيجي 7 وربع هتعرفوا قول لي هتعرف صح؟ هتقدري ان شاء الله. ولما حد يتاخر خلاص يبقى خلاص نمسك العصايه من النص. 7 و17 برضه دقيقتين. خلاص اهو هيبقى عداني العيب لو بلد 7 و17. العيال الضايعه اللي هي عارفه نفسها يبقى معانا 7 الا ربع 6 ونص الحاجات دي كلها. خلاص انا هسيبها بره اللي عايز